خاوتنا السلام عليكم. الزوف الاول بصحة فطوركم كيما وعدناكم دائما من جديد. بي اف ام ار ام سي سبور. l'Algérie n'a pas renoncé à convoquer Awar 3/1/2019 à midi 29 le 3/1/2019 à midi 29 c'est-à-dire الناس راهي بدات الحرب الاعلاميه بدات ار ام سي سبور ماشي نابورت كي. خليكم تشوفوا واحد الصوره راهم يشبهوا فيه الانيستا. راهم يقولوا هنايا الحوار راهم يشبهوا فيه الانيستا ويقولوا له باللي ودي تقمصت القميص النيميرو تاع جونينيو. ستادير علاه داروا هذه علاه؟ هذو الناس يحبوا المصلحه تاع الفريق الوطني. ار ام سي شكون اللي يخدم فيها؟ نخليكم تشوفوا الصوره وميم طون نقول لكم شكون اللي يخدم في ار ام سي. ماشي لي خروط تاعنا جون ميشيل لاكي، لويس فرنانديز، جوغاري، لو بوف، فرانك، كوربيس، يعني غير قروشه روتان هذوك غير قروشه وغير اللي يحبوا المصلحه تاع الفريق الفرنسي. يحبوا باغيين الجوار. هذه القناه يخدموا فيها. ها وين يشبهوا فيه وقال لهم باللي يا ودي نتفرج بزاف لي ماتش تاع انيستا، يروح للي فيديو اللي قدم تاع انيستا ويتفرج عليه. وها النيميرو تاع جونينيو. بون نبدا. L'international espoir Hussam Aouar a exprimé l'année dernière son désir d'évoluer à terme en équipe de France. Mais le sélectionneur de l'Algérie, Jamal Belmadi, a espéré مرة أخرى باش يقنعوا de jouer avec les Phoenix. C'est-à-dire العام اللي فات الانترناسيونال لاعب تاع لي زيسبوار ها واش قال en janvier. في جانفي التيليفوت هاي معروفة ديروها في تي اف 1. في جانفي حسام عوار تكلم في الميكرو تاع تيليفوت في المستقبل تاعو الانترناسيونال avec une prise de position. سمعوا مليح واش راه يقول. j'aimerais intégrer l'équipe de France plus tard. c'est un objectif à long terme. c'est-à-dire هذا كان دايرو في المستقبل تاعو. بصح علاه قال لهم لا هنا هكذا؟ علاه قال لهم هكذا؟ قال لهم هكذا باسكو ما كانش يلعب مع ليون، كان يلعب غير مع الفريق تاع لي سبور تاع فرنسا. دروك باش يجيب المكانه تاعو في ليون فما يهدر. دروك راهي عنده المكانه تاعو في ليون ما هدرش. بصح شوفوا الاعلام تاعهم كي يعرف يدور لوبينيون. شوفوا راهي حرب في الفيسبوك. نعرضكم روحوا لاباج تاع الفيسبوك وراهي مبارطاجيا هذه لو ديكري تاع بي اف ام او بارطاجاها الهاشمي. حرب بين المناصرين تاع الفريق الوطني والمناصرين تاع الفريق الفرنسي. الفريق الفرنسي يقولوا باللي احنا فورميناه وحنا اللي تعبنا عليه يلعب مع ليكيب دو فرنسا وحنا رانا رايحين نجيبوا لا كوب دوروب. نتوما البنين وما ربحتوهاش. زدتي نعم جبت النتيجه وجيت قالوا لك البنين وما ربحتوش. لا تدور لا غير تخسروا له المستقبل تاعو. ما تجيبوا كوب دافريك ما والو. قال لك حنا نروحوا باش نجيبوا كاس اوروبا. وشكرا على الجمهور المناصرين تاع الفريق الوطني يدافعوا على جمال ويدافعوا على الفريق الوطني وباغيين يجيبوا عوار بالكلام ماشي بالحرب الكتابيه ماشي بالتربيه. ما كان لا سب لا والو ماناش فيولون حنايا. قال لك ان اون بليطار لاعب وسط الميدان تاع الاولمبيك ليوني نا جامي سامبلي اوسي بروش دي بلو. ستادير كاع واش هذه المده هذه تاع العام جامي قرب باش يلعب مع الفريق الفرنسي. سي بيرفورمانس قال لك ميم راه ملاح ميم لي بيرفورمانس تاوعو. ستادير واش راه يدير يلعب وين يظهر له اون ليغ 1 اي اون ليغ دي شامبيون. ها من راهم هاضرين عليها. بصح علاه داروها هذه؟ دوك نجوا علاه داروها هذه. علاه؟ بيلمادي veut rencontrer Aouar باسكو شافوها الحصه تاع الاربعاء اللي درتوها. مي une autre sélection à le voir effiler sa tunique. Le tunique خاوتي c'est une expression française. c'est le maillot القميص par le biais de son sélectionneur. هذه فاني c'est une expression française de son sélectionneur Jamal Belmadi le mercredi à la reformée espoir de convoquer Aouar de jouer pour le FINAC avec une possible prochaine rencontre et intéresser évidemment indiqué Belmadi à la chaîne Nahar. هاينا باللي ودي شافوا في لا شين النهار
بالماضي باللي قال فوالا ان شاء الله on ira sa famille l'a rencontré surtout le joueur pour lui expliquer le projet ce qu'il dit ce qu'il décide ce qu'il attend il décide de rejoindre son pays. Il décide autrement, on acceptera la décision. C'est-à-dire, et l'avenir nous dira, voilà. راه يقول لكم باللي يا ودي شفنا جمال بالماضي واش قال في لاشان النهار بدات الحرب الاعلاميه. شوفوا الاعلام كيدير يدور كيدير ينوض الشعب. علاه حنا الاعلام تاعنا ما يعاونش جمال؟ علاه الهداف؟ علاه نقولها لكم دروك النهار الشروق؟ علاه الجزائر وان كاع لي شان فوزات كونسيرني؟ نتوما كاع لازم تعاونوه. ماشي انا اللي نقول لكم واش ديروا. انا يوتيوبر، انا عندي اليوتيوب. من اليوتيوب راني نقول لكم اودي ماذا بيا العائله تاعو الا راهي تشوف حنا رانا باغيين نجي نلعب عليك ناسيونال بصح ماشي انا اللي عندي ان بوا كيما نتوما يا ليشان تاع التخريب. تعرفوا محلي محترف محلي لاباط عندنا ما عندنا. شوفوا الناس كيفاش دير قبل ما تدي الجزائر باللي يا ودي راهم داروه في النهار بالك ديشون. نتوما لا محلي. ها هو الدور تاعكم، عاونوا جمال يا زتشي. حنا بين باللي يا ودي خرج راجل وقول باللي يا ودي مانيش باغي غير المشروع تاع الباراد وراني باغي للمصلحه تاع الفريق الوطني. بين هنا تبين روحك. ما درت والو. شوفوا هما شي يديروا لي شان تاعهم. هذه الخدمه ماشي تاع جمال تاع الفيدراليه والرئيس تاع الفيدراليه. هو الخدمه تاعو اداريا. انت اللي تبين شطارتك، انت اللي تجي للعائله، انت اللي تجي للعوار وتجيب جمال معاك. اوكي اتصل مع على باليش انا، اتصل بالدراجي، اتصل بمصطفى دحلب، اتصل بن عربيه، اتصل بالناس بلي زاكتار اللي عندهم ان بوا ولي شان نورمالمون نتوما تعاونوه. مانيش عارف انا واش ديروا. ماشي انا اللي نقول لكم ديروا، ماشي انا اللي نقول لكم بوحنيكه تدير واللي تجي تطلع تخدم خدمه المناجر وتهضروا على المحلي. وروا العوار باللي فوزان تيريسي علوي. وروا له باللي ودي راكم حابين. الاعلام يوري له باللي رانا باغيينك. وروا له تجوا تهضروا برك بصح هما شوفوا واش يديروا. وقناه كيما هذه عالميه عندها لي دروا ديماج تاع لا ليغ دي شامبيون تكتب على عوار ودير الانترفيو مع عوار ودير الحوار مع عوار ياكلوا له في راسو انديريكتومون وينوضوا في ديشون. هنا راهم يزعزعوا في ديشون. قالوا ودي ديشون جمال راه جاي ليه بالك. شو هما كيتبعوكم انتوما؟ علاه ما ديروش كيما هما وديروا كيما هما للمصلحه تاع الفريق الوطني. اما الكره الجزائريه هذا شيء اخر. هذه مصلحه تاع الفريق الوطني. راني نقول لكم حرب كتابيه راهي في الفيسبوك بين الجمهور الجزائري والجمهور الفرنسي. وشكرا للجمهور الجزائري واقف مع جمال وباغي عوار ويحاربوا فيهم بالتربيه على كل حال ما شاء الله. بصح الاعلام صم بكم ولا حركه. يعرفوا يهضروا اسكت راك راح تجيبوا. هذه ماشي اعانه. جمال ما يقدر يدير والو. يد وحده ما تصفق. لازم هذه الخدمه تاع الكل. اعلام، صحفي، ماناجر، بريزيدون، اونترينور، جمهور، الكل يد في اليد باش نجيبوا الخدمات تاع هذا الوليد وما نخلوهش يروح. وراه بين نارين. يخير فرنسا تشعل فيه النار منا، يخير الجزائر المستقبل تاعو مودر وتشعل فيه النار في الجهه الاخرى. دروك هذا الوليد هذا وروا له باللي راكم باغيينه. وروا له كيما قال لكم جمال حبوهم. ما وريتوش لهذا اللاعب، ما وريتولوش اعلام يا شبه اعلاميين يا شبه صحفيين. ما كنتش موريين لهذا الوليد باللي تبغوه، باللي البروجي تاعكم رايحين تجيبوا كوب دافريك، باللي عندكم مشروع. وروا له باللي شا عندكم. وروا له ماشي جمال اللي يوري له وحده. نتوما الكل اليد باليد للمصلحه تاع الفريق الوطني. مش لمصلحه فلان ولا مصلحه قدور ولا عمر ولا لا، لمصلحه تاع الفريق الوطني. وروا هاي وين هاي جاتكم فرصه باش ديروا حاجه اللي خسرتوها. الشيء اللي ما درتوش مع فكير ديروه مع عوار. علاه فكير راح لنا؟ علاه لازم نعرفوا علاه نديروا كوسطا. علاه فكير واش خسرنا باش راح؟ واش درنا واش ما درناش باش راح لنا فكير؟ دروك ديروها في عوار.
وان شاء الله فيها الخير خاوتي. لازم نوقفوا مع جمال، لازم نوقفوا معاه. رانا معاك جمال، فازي 1 2 3 فيفا الجيري، واللي فيها خير ربي ان شاء الله يجيبها. هيا على بروشان ان شاء الله.